كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد story درتها للعبره. الناس ردوا بالكم، اللي عنده دارو، اللي عنده appartement، اللي عنده فيلا، اللي ما نعرف اشنو عنده، طوموبيل، شي حوايج ولاو vraiment الناس ما بقاتش الرحمه. انا ساليت tournage ديالي وغاديه، يعني لان اختي كانت جالسة عندي une semaine، كنتفاجئ كتعيط لي كتقول لي راه ملي كنت عندك راه داري كلها تشفرات. عندها une villa في خريبكا، عرفوها يمكن مسافرة ولا ما نعرف. المهم كاينين بزاف د البيبان الحديد، مدايره les caméras، مدايره كلشي. والاساس اللي قبل كانت شد déjà كان شفرها وتشد قبل. فاش دخلوا، اش غنقول لكم، راه الدنيا كلها مرونة، حتى من الدقيق، الدقيق كله منزلينه في الارض ومقلبينه، المانط كلشي هزوا، les montres هزوا لها مضمتها، هزوا les PC، هزوا التلفازات، incroyable. كيف ما قلت لكم، الدقيق، المجوره، اي حاجة خلوها. عرفتي les vitrines كلهم قلبوهم، الطباصل مهرسين، المانط، كلشي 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 مقلوب. تصدمات هي في دارها، واللي صدمني اكثر هو ان يعني يكون كانت تما كون وقعت لها شي حاجه. ما يمكنش هادو، ما يمكنش يكون واحد، ما يمكنش يكونوا جوج، الا وانهم هادو جايبين حتى فاش يهزوا هذاك الشيء. كنقولوا راه هذاك الشيء يمشي ماشي مشكل، ولكن راه كون كانت تكون وقعت فيها شي حاجه، هي ولدها، راجلها كان مسافر، حشومه وعيب. كنشكر الامن ديال خريبكا كامل اللي كان تما، الشرطة العلمية حتى هي جات، الحمد لله. زعما ضروري الشفار ولا القاتل ما كيخلي شي حاجه، donc لهم بالمرصاد، وان شاء الله ان شاء الله انا عندي كل الثقة انهم غادي يشدوهم قريب. بزاف ديال الحوايج اللي مازال كيقلبوا فيهم، وردوا بالكم. هادشي اللي غنقول. الحمد لله على سلامة اختي، الحمد لله. غنخلي لكم شي حاجه.